مشاهدينا متابعين، ورح ننتقل إلى ملف طبي ممكن يهم الأهل، حيث يعتبر السعال من أكثر الأعراض شيوعاً بمرحلة الطفولة، وهو يعتبر رد فعل طبيعي لتهيج الجهاز التنفسي عند الأطفال. طبعاً الكل يعاني منه الحين في هذا الجو، وغالباً ما يكون السعال مرتبطاً بالعدوى أو الحساسية، مما يشكل عامل توتر كبير ومصدر قلق للطفل والأهالي أيضاً، خاصة السعال الليلي. طبعا لتفاصيل أكثر حول الموضوع وممكن لنصائح بتهم الأهل، بصرنا نرحب بالدكتورة سارة رزق، اختصاصية طب الأطفال والمراهقين. صباح الخير. صباح النور، أهلا وسهلا. طبعا مثل ما ذكرت سارة، ممكن تغير المناخ يكون أحد الأسباب المسببة للسعال، خاصة إذا كان مرتبط بالحساسية، ولكن إذا بدنا نحكي عن الأنواع من منطلق طبي، ما هي أنواع السعال؟ هلا هيدا السؤال عن جد كتير شائع في عنا بالعياده. هلا فيك تقولي نسبه كتير كبيره من الاطفال يلي عندهم سعال، ومثل ما قلتي بسبب التغيرات المناخيه، وخاصه انه بلش الطقس يتغير، صار في شويه بروده بالطقس. السعال هو كتير شائع مثل ما قلنا، اسبابه كتير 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 مختلفه. في عنا السعال يلي هو مرتبط بالالتهابات يلي فيها تكون بكتيرية، فيها تكون فيروسية. في عنا السعال المرتبط بالحساسية أو بالربو يلي كمان شائع، والاشياء المناخية بتأثر كتير انها تعمله أسوأ. نعم. بالإضافة لهذا الشيء في عنا السعال الديكي يلي كمان اتس نوع من أنواع السعال يلي كتير بيخافوا منها الأهل وبيركضوا على الطوارئ أو على طبيب الأطفال. لأنه السعال الديكي بيخوف، يعني مدى عمق السعال خاصة لطفل، وبتحس الطفل ممكن يكون بتفكريه رح يختنق بشدة السعال الديكي، عن جد كتير بخوف. صحيح. كمان في عنا السعال الليلي، في عنا السعال اللي مع الصفير يلي كمان هو مرتبط بسعال الربو. ففي كتير أنواع من السعال، وأكيد العلاجات هي حسب السبب تبع السعال. نعم. فنحن تنقدر نحدد السبب أكيد لازم نفحص المريض، لازم نسأله كذا سؤال، وهيدا الشيء بخلينا نقدر ناخد فكرة أكتر شو سبب السعال. نعم دكتورة، لو في مجال أن مثلا يعالجون السعال هذا في المنزل أو دايركت المفروض أنهم يتجهون إلى الطبيب، شو تنصحين؟ ليك في كذا شغلة بيساعدوا معقول بالبيت، كمثلا العسل من فوق أكيد عمر السنة معقول يساعد. فينا نستعمل شوية هيوميديفاير، فينا نستعمل الماشين النبولايزر نحط بقلبها بس نورمال سلاين، هيدا اشياء بتساعد. نخلي الاجواء بالبيت دافيه، ما يعني نقدر نعمل ريجوليشن للاي سي للتمبريتشر، ما يكون كتير في عنا برد بالبيت. كل هيدا اشياء بتساعد انه نقدر نعالج او نسيطر على السعال، اكيد حسب سببه بالبيت. نعم. بينما اذا هيدا الاشياء ما ساعدت اكيد لازم نتوجه لطبيب الاطفال. هلا طبعا لا شك انه الاجواء المناخيه بتلعب دور اساسي، ولكن العدوى عم تنتشر كثير كبير بفعل الحضانات، المدارس، طفل واحد ممكن يعدي كل الطفل. بهذا الوضع كيف ممكن يتصرفوا الاهل، وقد ايه مهمه الاستشاره الطبيه حتى نخفف من انتشار العدوى؟ ليك كتير طبيعي انه بايام المدرسه وبايام الحضانات تنتشر اكثر العدوى. ليش؟ لانه الاطفال عم يقعدوا مع بعض during the day 7 ل 8 ل 9 ساعات باليوم، فهيدي الجراثيم كلها عم تكون متكاثره لما يلعبوا بلعبه معينه، فكل شيء بيصير بهيدا الشيء بيسهل انتقال العدوى بيناتهم. بس نحن علينا كتير مهم نقول له للاهل اعملوا معروف، اذا كان الطفل عنده اي حراره، عنده اي عوارض، من الافضل نتجنب نبعتهم على المدرسه لنتجنب يصير في عنا انتقال هيدي العدوى بين اطفال ثانيه. فعلا دكتوره، أنا في البداية ولدي عنده أزماتيك، هو مش ربو تشخيصه، لكن عنده دائما يعني مشاكل في الصدر. فأذكر أني كنت كل فترة أوديه الطوارئ وأعاني مع الموضوع، أني أتحرى الكحة هاي بس بدول شراب الكحة والأشياء الأدوية هاي راح تخف عليه. فبالنهاية اكتشفت أني أنا لازم أوديه عند جهاز دكتورة اختصاصي جهاز تنفسي، فصار في ميديكيشن مختلف تماما عن الميديسنز اللي كانوا يصرفوا لي إياها الأدوية في المستشفيات وفي الطوارئ. فمتى تنصحين أن مثل حالة أو السعال لما يزيد مثل الأم تتجه إلى اختصاصي جهاز تنفسي في حال زاد السعال عند الطفل؟ مثل ما سبق وذكرت، كل سعال في له علاج معين حسب السبب، فأكيد السعال تبع الربو مش رح يكون علاجه مثل سعال الالتهابات أو مثل السعال الديكي أو اتسترا.
فلما نحن يجي لعنا طفل عنده سعال شاكين انه هو ربو او في عنده اي دلائل على الفحص السريري انه هيدا ربو، اكيد نحن بنعطيه علاج الربو. بينما اذا شفنا انه ما عم بيصير في تحسن مع العلاج يلي نحن كاطباء اطفال بنلحقه كجايد لاينز، ساعتها بنفضل انه نبعته لعند اخصائي التنفس. دكتوره، شو النوع الاكثر شيوع من بين انواع السعال هذه؟ شو اللي دائما تلقينا منتشر عند الاطفال اللي يونج في العياده؟ للصراحه بشوف السعال يلي مرتبط بالحساسيه او الربو عند الاطفال، وكمان السعال يلي مرتبط بالالتهابات الفيروسيه والبكتيريه. اكثر شيء شائع السعال الربو وسعال الالتهابات الفيروسيه. نعم. طيب لما السعال بيكون مجرد سعال، الوالدة بتجرب تهتم سواء من خلال المنزل أو استشارة الطبيب، ولكن الخوف كتير بزيد بس السعال يترافق مع حرارة وحرارة مرتفعة أو حمى. هون شو بنعمل؟ ليك الحرارة الأهل كتير بيخافوا منها، بس هي طريقة من طرق الأطفال ليقدروا يحاربوا هيدي الجرثومة اللي دخلت على جسمهم. هلا الحرارة ما بتخوف، اللي بخوف هو سبب الحرارة. لما يكون مرتبط بسعال كمان هيدا الشيء زيادة لحتى نقلق أكثر، خاصة الأهل. فأي متى بنتوجه على طبيب الأطفال؟ بنتوجه لما تكون الحرارة مرتفعة، خاصة عند اللي أصغر من 3 أشهر من العمر. الحرارة عم ترتفع، مش عم نقدر نسيطر عليها مع أدوية خافض حرارة بالبيت. نعم. لما الحرارة تكون مرتفعة لمدة 72 ساعة من دون أي تحسن. بنفس الوقت السعال لما لازم نتوجه على الطبيب لما يكون هو سعال كمان مش قادرين نسيطر عليه بالبيت. لما يكون الطفل عنده هيستوري انه بيعمل سعال او عنده ربو، لما يكون في عندنا مشاكل بالتنفس، سرعه بالتنفس، تغير لون الطفل، تعب، خفه النشاط، هيدا كله بيساعد او لازم الاهل ينتبهوا يتوجهوا دغري لعند طبيب الاطفال. نعم. دكتوره، متى تقررين تعطين الطفل مضاد حيوي او انتي بايوتيك في هذه الحاله؟ هذا السؤال كتير حلو، شكرا عليه، لانه بنشوف كتير في عنا ابيوز لاستعمال الانتي بايوتكس للاسف بعمر الاطفال، والاهل بيفكروا حتى بيجينا على الكلينيك اهل ما بينبسطوا they're not satisfied اذا ما اعطيناهم انتي بايوتكس. الانتي بايوتيك لازم نستعمله لما يكون في عنا جرثومه يلي هي بكتيريه، وهيدا الشيء بنقدر نعرفه من خلال الفحص السريري او من خلال العوارض المستمره او من خلال فحوصات معينه نحن بنعملها. بعد ما يتاكد طبيب الاطفال من هيدا الشيء ببلش المضاد الحيوي. ما فينا نبلش مضاد حيوي على التهاب فيروسي او لما الطفل اجى صار له ساعتين بلش حراره، فنحن بنتقيد باشياء معينه لنقدر نوصل لقرار انه نبلش المضاد الحيوي. هو هيك لازم بروتوكول معين حتى ما يكون في انعكاسات للمضادات الحيوية على المدى الطويل للأطفال. نحن طبعا بدنا نشكرك دكتورة سارة رزق، اختصاصية طب الأطفال والمراهقين، على أمل أنه دايما هيك تخف العدوى بين الأطفال ويعانوا من سعال أقل. شكرا. ثانك يو.